شيل ايدك. ما بدي. هنتني قدام الناس كلها، كيف بدي ارجع لك؟ ضربتني كف قدام الجيران كلهم، وشلت المحبس وشبقتني فيه بوجهي وبزقت علي. إذا رجعت لك شو بده يقولوا عني؟ مجرد ما ارجع لك بسكتهم كلهم وبيرجع لك حقك وكرامتك، صدقيني. بس انت بعدك لهلا ما اعتذرت. سحر، انت لو كنت صريحه معي من الاساس وقلتي لي انه شو بدي اقول لك؟ شو بدي اقول لك؟ مرة وقبل ما اتعرف عليك واحد غشني، اوهمني انه بحبني وبعدين اكتشفت انه مجوز.